العربية هو tissu هو نسيج ضام. Tissu conjonctif est un tissu d'emballage et remplissage des organes. Il comporte trois constituants: cellules, fibres, substances fondamentales. يعني التيسو conjonctif تاعنا هو عبارة عن تيسو تاع d'emballage يعني تاع تغليف et de remplissage des organes يعني هو ملء الأعضاء. Il comporte trois constituants: les cellules يتكون من خلايا، من لي فيبر الالياف، ويتكون من سبستانس فوندامونتال ماده اساسيه. دونك لهنا عندنا واحد الفكره برك، هو انه سبستانس فوندامونتال بلس فيبر تعطينا ماتريس اكسترا سيلولار، يعني فيبر وسبستانس فوندامونتال تمدلنا لا ماتريس اكسترا سيلولار. الان راح ننتقلوا لي فونكسيون تاع لو تيسو كونجونكتيف. اول فونكسيون هي لا نوتريسيون. لهنا حبيت ندير لي سيمبول هذو باش يعني توضح الفكرة أكثر، بس لأنه الذاكرة البصرية تكون سهلة التذكر أكثر من الذاكرة السمعية. إذا لو سوتيان اللي هي الدعم، لو فونكسيون الثانية هي لو سوتيان، الفونكسيون الثالثة هي لو رومبليساج، اي لو فونكسيون الرابعة هي لا كونيكسيون، والفونكسيون الخامسة هي لا ديفونس اللي هي الدفاع، يعني التغذية، الدعم، الملء، الكونيكسيون اتصال، والديفونس اللي هي الدفاع. يعني مش بعيدة طول على الوظيفة تاع الابيثيليوم اللي هي تاع لا سيكوريتي ولا لا ديفون لا بروتيكسيون عفوا، يعني بريسك نفسها. ديفونس يعني الدفاع ولا بروتيكسيون هي حماية، بريسك يعني المعاني قريبة. الآن راح ننتقلوا لكاركتيرستيك تاع لو تيسو كونجونكتيف. الآن أول كريتير هي نو ريبوز جامي سور اللامبازال، على عكس ليبيثيليوم. قلنا انه ليبيثيليوم ديما يرتكز على اللامبازال، لهنا نو ريبوز جامي سور اللامبازال. لهنا نحاول نشرح لي كريتير تاع لو تيسو كونجونكتيف وفي نفس الوقت نستذكروا لي كريتير تاع لو تيسو ابيثيليوم. العنصر الثاني هي لي سيلول سيباري لي زون اوتر، على عكس ليبيثيليوم اللي قلنا انه لي سيلول ليي لي زون اوتر. من بعد عندي تيسو انيرفي، كيما تلاحظوا كاين لينار وفاسكولاريزي، على عكس ليبيثيليوم اللي ماهوش انيرفي. دونك والحاجه الاخرى هي انه نيكزيست با سور لا سيرفاس، يعني ما تلقاوش في السيرفاس، تلقاو ديما في لي سيرفاس انتر، ما نلقاوش في المساحات الخارجيه، نلقاو في لي سيرفاس انتر. دونك حابه نوضح لها واحد المعلومه برك، ديما ليبيثيليوم لي تيسو ابيثيليال، دوكا باغ اكزومبل لهنا عندنا تيسو ابيثيليال، لهنا لتحت ديما نلقاو تيسو كونجونكتيف باهي يتغذى منه بور لا نوتريسيون بويسك فاسكولاريزي وانيرفي، يعني ليبيثيليوم تاعنا ما فيش لي نير وما فيش لي فيسو، لهنا هذا يتغذى منه، هذا كونجونكتيف وهذا ابيثيليوم، ديما نلقاو هذه النقطه. الان احنا بعد ما قلنا على واش هضرنا قلنا انه التيسو كونجونكتيف من بين المكونات تاعو هو لي سيلول لو سبستانس فوندامونتال اي لي فيبر، وهضرنا قلنا انه لي فيبر لو سبستانس فوندامونتال هي تمثل لي لا ماتريس اكسترا سيلولار. دونك هضرنا على لي كريتير تاع التيسو كونجونكتيف، وهضرنا على لي فونكسيون تاعو. دوكا احنا بعد ما قلنا انه لي فيبر لو سبستانس فوندامونتال تشكل لي لا ماتريس اكسترا سيلولار، دوكا حنهضر على الانواع تاع لي سيلول اللي كاينه في التيسو كونجونكتيف. قالك on trouve quoi? On trouve des cellules fixes dites résidentes et des cellules mobiles. Donc احنا عندنا نوعين من الخلايا في التيسو كونجونكتيف، هي لي سيلول فيكس هي الخلايا الثابته، هي عباره عن خلايا مستقره تعيش طويلا وتؤدي وظائفها دون ان تتحرك في نسيج ضام، يعني تبقى ساكنه وتؤدي وظيفتها في نفس الوقت. عندهم دي بروبريتي لابوراتريس، يعني هي عباره عن خلايا عندها الفونكسيون تاع الانتاج، يعني منتجه، هي عباره عن خلايا منتجه. النوع الثاني هما دي سيلول موبيل، الوظيفه تاعها تتمثل في انه لازم تتحرك باش تؤدي وظيفتها في النسيج الضام. لو رول دو ديفونس دوريجين هيماتوبويتيك، يعني لو رول دو ديفونس تاعنا يعني لو رول دو ديفون عندها لهنا رول دو بروبريتي يعني لابوراتريس، يعني لهنا عندها رول تاع منتجه، ولهنا عندنا رول دو ديفونس. عندنا حنهضروا بلي سيلول فيكس، عندنا لي فيبروبلاست لهنا كيما راكم تشوفوا فيها، عندها نوايو دونس، يعني كثيفه
الونجي يعني هاي متطاولة كما راكم تشوفوا النواة تاعنا. contient des prolongements cytoplasmiques هام لي prolongements cytoplasmiques et synthèse des fibres et substances fondamentales. يعني هذه لي فيبروبلاست مسؤولة على سينثيز تاع لي سبستانس فوندامونتال اللي فيبر يعني تاع لا ماتريس اكسترا سيلولار. بالنسبة للزاديبوسيت الخلايا الدهنية عندهم لو سيتوبلازم تاعها واش تلقاه اوكيبي بار اون فاكيول ليبيديك يعني مشغول بفجوه دهنيه كيما راكم تشوفوا في لا فوتو عفوا. عندنا دركا راح ننتقلوا لي سيلول موبيل. لي سيلول موبيل هما لي ماستوسيت الخلايا الساريه. هما عباره عن عندهم انوايو اغوندي وسنترال. لي ماكروفاج اللي هما البلعميات كيما نعرفوهم من قبل هما عباره عن تلقاهم انه دي سيلول غران كبيره الحجم. نوايو ايريغوليي لا فورم تاع النوايو كيما راكم تشوفوا في لا فوتو مش عندهاش فورم فيكس. ولو بسودوبود عندها ارجل كاذبه كيما نعرفوا البلعميه تشكل ارجل كاذبه بتحب بالجسم الغريب. يعني عرفناها قبل قريناها في المتوسط وفي الثانوي يعني نعرفوا هذه الفكره. وعندها اهم فونكسيون تاعها هي لا فانغوسيتوز اللي هي البلعمه. ننتقلوا للانواع تاع لي فيبر بعد ما قلنا انه لو تيسيو كونجونكتيف يتكون من دي فيبر ودي سيلول وسبستانس فوندامونتال. دونك حنا نهضروا على كل عنصر على حده. هضرنا على لي سيلول حنا نهضروا على لي فيبر. لي فيبر عندنا نبداو باول نوع هو لو فيبر دو كولاجين. لو فيبر دو كولاجين هما نو سانستومز جامي يعني ما يلتحموش. ils sont très résistants يعني ايبي نلقاهم ايبي سميكين يعني في السمك تاعهم يعني السمك تاعهم كبير سو جروب اون فيسو. اوكي. النوع الثاني هو لي فيبر ديلاستين. لي فيبر ديلاستين هو غيزو اناستوموزي يعني ملتحم فيبر الاستيك لي فيبر الاستيك. لي فيبر دو ريتيكولين هو لي غيزو واش بيه هذا الغيزو فان يعني فان كيما لهنا قلنا ايبي لهنا فان لهنا فان. دونك ونلقاو حاجه اخرى نلقاو انه اوتور دي سيلول ميسكولار نلقاو حول لي سيلول ميسكولار نلقاو انه اوتور لي سيلول اديبو ونلقاو انه اوتور لي فيسو سانغا. دونك كيما راكم تشوفوا في الفوتو لهنا فيبر دو كولاجين لهنا فيبر ديلاستيك اي فيبر ريتيكولين لهنا كيما تشوفوا لهنا ها فيبرو بلاست هنا دي فيبرو بلاست. ما احنا وش قلنا فيبر دو كولاجين ان نلقاوهم انه نو سانستومز جامي. نلقاوهم انه سو جروب فيسو اي سون تري ريزيستون. دونك هذو لي فيبر دو كولاجين كيما راكم تشوفوا فيه. النوع الثاني دو ريتيكولين فيبر دو ريتيكولين هاهم كيما راكم تشوفوا اوسي. عاودوا شوفوا لي كاركتيرستيك وانتوما تشوفوا لي فوتو. اي لهنا سي فيبر إلاستين لي فيبر إلاستين سي سا فيبر ديلاستين هذه هي. الان راح ننتقلوا لا ماتريس اكسترا سيلولار اللي هي عباره عن مصطلح كنا شرحناه من قبل اللي هو عباره عن يجمع مكونين ومكونات النتيجه دام هما لي فيبر وسبستانس فوندامونتال. دونك هذه نسولينيهم بعد تفهموا بيان. اذا لو سبستانس فوندامونتال لي فيبر ما كنا شرحناهم وقلنا انه فيهم 3 انواع دو كولاجين وديلاستين ودو ريتيكولين. دونك حنديرو كلاسيفيكاسيون تاع لو تيسيو كونجونكتيف. دوكا لو تيسيو كونجونكتيف يتصنف الانواع. عندنا النوع الاول هو تيسيو كونجونكتيف دونس اللي هو نلقاو لو فيبر دو كولاجين اكثر من لا سبستانس فوندامونتال. اوكي. لو كونجونكتيف لاش اللي هما نلقاو لي سيلول تساوي لي فيبر تساوي لا سبستانس فوندامونتال يعني كامل المكونات متساويه. دونك فيه ميكويد وفيه اديبو. ومن بعد عندنا النوع الثالث اللي حنتعمقوا فيه مليح لو تيسيو كونجونكتيف سبيسياليزي لو سون لو كارتيلاج و لوس. الان راح ننتقلوا لو تيسيو كونجونكتيف سبيسياليزي. مي قبل ما نهضروا على تيسيو كونجونكتيف سبيسياليزي راح نلخصوا العناصر الاخرى اللي فاتت. كنا هضرنا على التيسيو كونجونكتيف وقلنا انه هو نوع من انواع تاع التيسيو. هضرنا على الخصائص تاع التيسيو كونجونكتيف
هدرنا على وش هو تيسيو كونجونكتيف، وهدرنا على لي فونكسيون تاعو، وهدرنا على المكونات تاعو. قلنا انه فيبر وماتريس اكسترا سيلولار اللي داخله فيها الفيبر وداخله فيها لا سوبستانس فوندامونتال ولي سيلول.